بسم الله الرحمن الرحيم. يا من تبارك اسمه يا من لا إله غيره يا من تقدس اسمه العظمة بهاء يا من لا تحصى آلاء يا ذا العرش المجيد يا ذا الفعل الرشيد يا ذا الوعد والوعيد يا من تعالى جده يا من جل ثناؤه يا من يدوم بقاؤه يا من الكبرياء يا ذا البطش الشديد يا من هو الولي الحميد يا ذا الجود والنعم يا ذا الفضل والكرم يا خالق اللوح والقلم يا بارئ الذر والنسم يا ذا البأس والنقم يا ملهم العرب والعجم يا كاشف الضر والألم يا عالم السر والهمم يا رب البيت والحرم اللهم أكثر ماله وولده وبارك له فيما أعطيته يا من تبارك اسمه يا من لا إله غيره يا من تقدس اسمه يا من العظمة بهاء يا من لا تحصى آلاء يا ذا العرش المجيد يا ذا الفعل الرشيد يا ذا الوعد والوعيد يا من تعالى جده يا من جل ثناؤه يا من يدوم بقاؤه يا من الكبرياء يا ذا البطش الشديد يا من هو الولي الحميد يا ذا الجود والنعم يا ذا الفضل والكرم يا خالق اللوح والقلم يا بارئ الذر والنسم يا ذا البأس والنقم يا ملهم العرب والعجم
يا كاشف الضر والألم يا عالم السر والهمم يا رب البيت والحرم اللهم أكفر ماله وولده وبارك له فيما أعطيته يا من تبارك اسمه يا من لا إله غيره يا من تقدست اسمها العظمة بهاء يا من لا تحصى آلاء يا ذا العرش المجيد يا ذا الفعل الرشيد يا ذا الوعد والوعيد يا من تعالى جده يا من جل ثناؤه يا من يدوم بقاؤه يا من الكبرياء يا ذا البطش الشديد يا من هو الولي الحميد يا ذا الجود والنعم يا ذا الفضل والكرم يا خالق اللوح والقلم يا بارئ الذر والنسم يا ذا البأس والنقم يا ملهم العرب والعجم يا كاشف الضر والألم يا عالم السر والهمم يا رب البيت والحرم اللهم أكفر ماله وولده وبارك له فيما أعطيته.